الازدواجية يعني واحد يقول شيء بالعلن ويسوي شيء بالسر. يعني يقول لك اي مرحبا، اهلا وسهلا، هيج قد حلو اليوم طالع، اي ما اعرف شنو، هو مو صحيح مثلا. زين، او يقول لك هاي شنو، انت مبدع، انت هاي، هو وراك بالسر يلعب طوبه. اكو فيلم الجاك نيكلسون، يعض الذيب، فشي يصير عنده حساسية انه يسمع باذنه، يصير عنده انه يسمع على بعد مسافات شي ينحكي. فد يوم هو يشتغل صحفي، فد يوم زميله اللي وياه بالعمل راح للمدير، سمعها على بعد مسافات يحكي عليه، لانه صارت عنده حاسة السمع زادت عنده. بس هي بالحقيقة الإنسان يقدر يعرف الطيب من الخير، الطيب من الشرير، يقدر يعرف اللي يمثل ويمثل المودة والمحبة ويكون هو مساهم بكومة شغلات ماكو واللعب بمصير الآخرين. هاي يسووها الناس اللي ما يستحون، اللي الازدواجية هي جزء كلش مهم بحياتهم، عبالهم ما حد شايف.